نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، وجعل التفاهم بالقلم واللسان. تحية خالصة وشكر جزيل لجريدتكم المفضلة داخل بريس على قدومكم هذا. مشكلنا عويص جدا، لا يحتاج فقط إلى التفاصيل، بل هو يحتاج لساعات، فهو مشكل تدخلت في عدة أطراف ولا يريدون الحلول لهذا المشكل الذي هو عويص منذ 2011 إلى يومنا هذا. فالمشكل هو أن كنا نشتغل كحراس الأمن الخاص بالمؤسسات التعليمية التابعة للأكاديمية الجهوية للتربية والتكوين بجهة وادي الدهب الهويرة، وكذلك النساء، النظافة كذلك بالمرافق، والمؤسسات التعليمية كذلك بجهة وادي الدهب الهويرة. المشكل هو كنا نشتغل تخدمين مع شركة تابعين في ذلك لشركة التي هي مختصة في الحراسة آنذاك والنظافة، تشتغل ببند. اسم الشركة؟ الشركة سميتها كلورو إيجين الصحراء، التي كانت تشتغل بهذه الجهة، وهي التي تعاقدت مع الأكاديمية الجهوية للتربية والتكوين في هذا المجال. من يمتى المدة اللي تعاقدت هي مع الأكاديمية؟ منذ 2007 إلى أواخر 2012 إلى غاية 31 دجنبير 2012. أنتم كم من واحد كان يشتغل في هذه الشركة؟ كانت عدد المشتغلين في هذه الشركة حوالي 189 بين الرجال والنساء. سابق احنا ما بدينا في التصوير قلت لي عنكم كاين خالق فرق من بين الخلاص اللي كنتوا تقبضوا والخلاص اللي متعاقده هي الشركه مع الاكاديميه. صحيح. الاجور التي كانت تؤدى انذاك بالنسبه للحراس هو 1000 درهم، ثم بعد ذلك 1200 درهم. بالنسبه للموظفات كذلك كانت في البدايه 450 درهم للبعض، والبعض الاخر 600 درهم، والبعض الاخر 700 درهم. هذا في البدايه 2007 2008 2009 2010 الى غايه 2011 وبالضبط شهر دجنبر 2011. لماذا؟ لأن كنا اتفقنا على أنه لا بد لهذا المشكل أن نجد له حلول بيننا. اتفقنا على أنه ننخرط في العمل النقابي وأسسنا لذلك مكتب. هو بالنسبة لكم انتم المشكل كان لا في الخلاص ولا كانوا عندكم مشاكل أخرى مع الشركة؟ الشركة كانت عندكم تغطية صحية مثلا؟ عندكم اش غنقول لك، يعني اش غنقول لك بالنسبة للشركة أنا ذاك ما هي ما عندهاش شي حاجة سميتها قانون الشغل بالكل. يعني ما كان بالنسبة على مستوى الأجور، على مستوى التغطية الصحية، على مستوى التأمين الإجباري، على مستوى الأعياد الوطنية والدينية، على مستوى العطل السنوية المؤدى عنها، على مستوى كيفية الأداء بالأجور، على مستوى التعسفات، على مستوى أشنو هو المهام، على يعني أشياء متعددة وعميقة جدا وخطيرة في نفسها. هذا الشيء خلاكم تأسسوا نقابة؟ هذا هو اللي خلينا باش نأسسوا، قلنا ولا بد يكون العمل ديال النقابة هو اللي يمكن نتخطى به هذه المسائل كلها. نعم، اتفقنا في شهر غشت أو بداية شتنبر 2011 لتأسيس هذا المكتب. كنا آنذاك اتفقنا نحن ل9 أفراد، بيننا امرأتين. إذن في المجموع 11 أشخاص. أسستوا النقابة؟ أسسنا النقابة. لجأنا إلى الكونفدرالية الديمقراطية للشغل على أنه لم كنا نعتقد ولم كنا نعرف آنذاك الأشخاص، ولكن بحكم سمعة الاتحاد الكونفدرالي الديمقراطي للشغل والنقابة التي كانت أعطت أسماء من طينة بن جلون وأمثاله، كنا نعتقد أن ذلك سيكون الطريق الصحيح. لكن هيهات. نعم، ذهبنا إلى هذه النقابة، أسسنا، رحبوا بنا في البداية، أسسنا هذا المكتب. بعد ذلك أول حاجة، أول نقطة أشرنا إليها هو لا بد أن يكون لقاء على مستوى مفتشية الشغل
لاستدعاء صاحب هذه الشركة، بحكم أن هذه الشركة التي قلنا تقوم بهذه الأشياء آنذاك مقرها يتواجد في العيون وليس في الداخل. مشيتوا لمفتشية الشغل؟ لجأنا إلى مفتشية الشغل، وضعنا إليها استدعاء شكاية في الموضوع لكي يستدعي هذا صاحب هذه الشركة. بالفعل أعطينا الوعد اللي هو يوم 11 أكتوبر 2011. هذا هو اليوم الذي سنلتقي فيه نحن كأعضاء المكتب بمعية الاتحاد المحلي الكونفدرالية الديمقراطية للشغل و مدير هذه الشركة الذي جاء من العيون لهذا اللقاء. بعد ذلك كان لقاء مستفيض بكل المقاييس، أعطينا له وجهة نظرنا، كل الخروقات، لماذا كل هذا. باش وعدكم هذا السيد اللي هو مدير الشركة بحضور ممثلين عن الكونفدرالية الديمقراطية للشغل، بحضور مفتشية الشغل، شنو هم الوعود اللي أعطاكم وش نفذ من هذه الوعود؟ بالنسبة لصاحب الشركة، أولا حينما افتتحت تلك الجلسة اللقاء كان مستفيض، والنقاط الأساسية التي تطرقنا فيها في هذا اليوم في ذلك اليوم هو أن صاحب الشركة طلبوا منه أعضاء الاتحاد المحلي بمعية مفتشية الشغل ورئيس دائرة الشغل آنذاك، طلبوا منه وثائق ديال البند الذي يربطه بين الأكاديمية أولا. نعم، صاحب هذه الشركة سلم لهم هذه الأوراق التي هي عبارة عن بند لهذا لهذه التفويض. حينما قرأوا هذا البند لم يطلعوا هنا على ما هو موجود في داخله. قلت لي قبيل بأنه هو قال لكم يعني مثلا شادكم ب 34، يعني كتخلصوا الإدارة مثلا 34 بالنسبة للحراس و 30,000 بالنسبة للمنظفات. من بعد اكتشفتوا بأن هو قال لك بأن شدنا ب 34,000 ريال الحراس بالفضل ديالو. هذا الشيء علاش كلشي كنعطيه 24,000 وواحد الطبقة كنعطيها 30,000 في الشهر. اش اكتشفتوا من بعد نتوما؟ وبالنسبه للمنظفات كذلك قال لك شديتو قبضتهم انا ب 30,000 هما والسلعه ديال الميناج. لكن ما بعد ذلك ب5 أشهر اكتشفنا ان كلها امور كانت اوهام. بحكم دققنا في الموضوع وقمنا بطرقنا الخاصه، اكتشفنا ووصلنا الى الحقيقه ان البند الذي كان متعاقد بين هذه الشركه والاكاديميه يضم الأجور هي كالتالي: بالنسبة للحراس 1700 درهم، وبالنسبة للمنظفات 1500 درهم. شوف شحال ديال الفرق ما بين 34,000 وهو كان كيعطي 24 للناس، وشوف شحال ديال الفرق بالنسبة للمنظفات 30,000 وهو كيعطي للمنظفات 14,000. هذا الشيء كان في البند بدون أي وثيقة. هذا الشيء كان في البند والبند قلت طالعوا عليه مفتشي الشغل أمام هاد الأعضاء ديال المكتب، ولكن ما قالوش لنا، ما صرحوش لنا بأن شنو هذا الشيء هو قالوا لكم قدامهم، وهذا الشيء كاين في البند اللي هما طالعوا عليه وما عرضوش مزيان. وقال لك انا سيدي شديتهم ب 34، داك الشيء علاش كنعطيكم ب 24 والعيالات شديتهم ب 30,000 ريال بالسلعه ديال الميناج. يعني ما صرحش، ما عرضوش. من بعد الشقه من بعد مده 5 أشهر او 6 اكتشفنا، تابعنا هذا الموضوع بدقه وبذكاء كبير حتى لا ارجع لي هذا عرفنا عنكم. اكتشفتوا بان قلت انكم اكتشفتوا بان 34 اللي خاصو يعطيكم و1500 اللي خاصو يعطي المنظفات. ولكن بالنسبه للموضوع ديال هذيك الساعه اتفقتوا على اشياء، خرجتوا باشياء بحضور مفتشيه الشغل، بحضور سيديتي وانتم والشركه. اتفق معاكم على اشياء. شنو هذا الاتفاق اللي درتوا وش نفذ منه على ارض الواقع؟ على ارض الواقع حينما استمعنا للاطراف، استمع السيد مفتش الشغل انا ذاك الاطراف، ولقاء مستفيض. مول الشركه قال الراي ديالو، حنا قلنا الراي ديالو، قلنا الراي ديالنا، ومول الشركه تقبل بان فعلا هذا حقنا ومن حقنا، ولكن انا شديت غير ب 34 وهذا ما بغاش يعطي الحقيقه. حنا واثقين ديك الوقت، ما عارفينش، قلنا يمكن هذه حقيقه. اذا باختصار قلنا اعطيناه يعني بعض المقترحات اللي هما 6 ديال النقط، علما انه في ديك الوقت
نهار 11/10/2011 لم يتبقى للعقد بين الشركة والأكاديمية سوى عام ونصف. يعني آخر شنو هما هذو النقط الأساسية هما 6. أولا زيادة الأجور، قلنا ودي هذوك الناس اللي كتعطيهم 30 على الأقل هذوك اللي كتعطيهم 24 قدهم معنا، زيدهم 200 درهم لكل حارس. وبالنسبة للموظفات دار لهم كامل 800 درهم في ذيك الوقت، لأن واثقين حنا بأن 14 باش كيخلصوا الساعة الميناج. قلنا ودي دير العيالات 800 درهم ودير الحراس 1400 درهم ماشي 1200، وتخلصنا عن طريق الحساب البنكي نهار 5 في كل شهر الموالي، او الى تعطل الاداء نهار 10 في كل شهر الموالي، ولكن عن طريق الحساب البنكي. ثم النقطه الثالثه هي البدله الموحده بالنسبه للحراس ولا بالنسبه للتبريد بالنسبه للموظفين. ثم البادج او لا بطاقه الشغل باش نعرفوا حنا مع من خدامين. ثم شنو المهام اللي عندنا باش اي واحد لجا للمؤسسه يبان له هذاك الراجل يعرفوا بان حارس امن ولا باش يعرفوا بهذيك البدله ولا البادج. النقطه الخامسه هي شهاده العمل في حاله الا طلبني شي واحد. في حال الا درت طلب خطي في الموضوع خصو تعطى له. النقطه السادسه هي هاد بعض التصرفات اللي كدار اللي كتعرض لها بعض الموظفات وبعض الحراس في المؤسسات التعليميه. يعني 6 نقط فيها الاجور. شحال تنفذ من هذه النقط اللي ذكرت كامل؟ داز داك المحضر دار وقع في هاد 6 نقاط، توقع المحضر وقعوا على الاطراف بما فيهم الاتحاد المحلي ولا هو اتحاد الشغل ولا مول الشركه بنفسه. مشينا على سير حالنا، داز شهرين تزاد ديك 100 درهم 200 درهم بالنسبه للحراس، تزادت لواحد الطرف غد ضربنا. بعد ما مشينا ودرنا التحقيق لقينا واحد النص كبير ما تزاد له حتى حاجه. عاود لجنا لمفتشيه الشغل ب3 من مجموعين الاتحاد المحلي استفسرنا في الموضوع، او اتصلوا به مع الشركه في العيون، تم الزياده ديال جميع الحراس في هذه 200 درهم. بالنسبه النقاط الاخرى ما دا فيهم والو. بالنسبه للضمان الاجتماعي ما كان هذيك الساعه، ما كاين لا ضمان اجتماعي لا والو. ما حاولت مثلا سيديتي انها تفرض عليه والله المفتشيه انها تفرض، رغم انه تخلى حتى بداك المحضر اللي دار في مندوبيه الشغل وعطينا ازيد من 6 شهور من وما تم متابعته. ما حاولت المفتشيه والله النقابه يضغطوا عليه ولا ابدا؟ اش عدلتوا انتم من بعد؟ هما كيضغطوا ولكن باختصار اش عدلنا حنا؟ رسلنا لجميع الجهات ودرنا تحقيق حتى وصلنا للحقيقه ديال البوند، ان البوند هكذا الاجور فيها 1700 درهم، ديك 400 درهم 700 درهم بالنسبه للحراس و1500 درهم بالنسبه للموظفات، والموظفات عندهم الا 4 سوايع في النهار والحراس 12 ساعه. وهذا هو اللي تصدمنا به. رفعنا الدعوه، رفعنا شكايه في الموضوع بالنسبه لوكاله الضمان الاجتماعي في الداخله، ونحيي بهذه المناسبه الرجل الشجاع هو المدير السابق لوكاله الضمان الاجتماعي بمدينه الداخله الذي سد لنا هذه الخدمه باجلال بصدق، رجل طيب ورجل مسؤول حتى النخاع. ثم رفعنا دعوة أخرى إلى البرلمان المغربي لكي يستفسر السيدة النائبة، نطرح سؤال في الموضوع على وزير التشغيل، ولدينا إجابة على هذا السؤال المدقق. من بعد قلت لي توجهتوا بعد واحد التماطل وكذا إلى آخره، توجهتوا للقضاء. من بعد التماطل، من بعد مشينا يعني التماطل في الاداء، مره 6 شهور، مره 5 شهور، مره 4 شهور، مره 3 شهور، دائما كنحتاجوا ديما كنخرجوا للشارع، مره احتجاج، مره اضراب مفتوح محدود، اعتصام، اخر مطاف درنا اعتصام نهار 18 19 20 21 1 2013. عاد تخلصنا في الشهور ديال 10 و11 و12 ديال 2012 وخدمنا 21 في الشهر 1 2013 لحد الان لم يتم تأديته، وتعطينا الوعد على اساس انه نسلموا المفاتيح ديال المؤسسه حنا كحراس. الوعد شكون عطاه لكم؟ الوعد عطاه لنا السيد مدير الاكاديميه انذاك، ونائب الاقليمي في نفس الوقت، ورئيس مصلحه الماليه والاداريه بنيابه الاقليم والذهب، وبمجموعيه الاتحاد المحلي اللي هو العضوين في الاتحاد المحلي اللي هو عبد الرحمن السالمي، بمعيه الاستاذ لباردي، وبمعيه 21 شخص
من الحراس والمنظفات تعطى هذا الوعد على أنه اليوم تم تأدية أجوركم ل3 أشهر، عليكم تسليم مفاتح للمؤسسة التعليمية ريثما يتجدد التفويض من جديد للشركة الجديدة، وسينادى علينا جميعا لكي نستأنف العمل ديالنا. التزمت المسير الأكاديمي آنذاك والنائب الإقليمي والاتحاد المحلي بأن بالضمان أنكم أنتم يعني فاش سالت الشركة الأولى فاش لي تدخل الشركة الثانية سلموا السوارت حتى تجي الشركة الجديدة وأنتم خدامين. اللي وقع مشينا واحد الطرف فينا بقى مع المديرين كيعطيه 100 درهم ولا شي خدام في الفابور كيقول لي دروك غتجي الشركة، كل واحد كيكذب عليه. واحد الطرف مشينا حنا سلمنا السوارت قلنا حتى تجي الشركة الجديدة. علمونا هاد الناس معقولة، علمونا بأننا جلسنا في المؤسسات راه ما كاينش اللي يخلصكم، معقولة إذا نخويو. اللي ما رضاش يخوي اقتنع بداكشي اللي جالس علما أن فينا واحد الطرف كبير اللي هما جنود سابقين متقاعدين الجيش الملكي، يعني هذاك الا جلس تما عنده التقاعد ديالو، عنده لا 200 ديالو. لا بالنسبه مشينا للقضاء على الدعوه على الشركه القديمه، على الشركه اللي دارت هذا. انتم الان ما زلتم معها ما زلنا في القضاء وتابعونا حتى في القضاء. حاليا انتم معها في القضاء. لا زال الدعوه القضائيه في المحكمه الابتدائيه والدهب. مزيان. فاش جات الشركه الجديده، فاش ربحت الشركه الجديده الصفقه، باش شكون شغلت شكون ما شغلتش وقع؟ هذا اولا الشركه الجديده، هذا حينما وعدونا في النيابه الاقليميه انذاك في يوم 22 يناير 2013 على انه نسلم مفاتيح المؤسسات ريثما يتم تجديد العقد لشركه جديده ويتم المناداه علينا لاستئناف العمل ديالنا. مشينا هذا الشيء نهار 22 واحد 2013 داز الى غايه 30 جانفير 2013. طلبنا من الاتحاد المحلي ان يقوموا باخبار السيد المدير الاكاديميه الجهويه للتربيه والتكوين والذهاب في الموضوع لكي نتحاور معها في الموضوع. لماذا تحاورتوا معها؟ اش قالت لكم باختصار؟ تحاورنا معها نهار 30 جانفير. شنو الوعود اللي نعطاو بحضور؟ عطاتنا وعود المديرات الاكاديميه وانتم مديرات الاكاديميه بحضور الاستاذ السلمي بحضور الاستاذ لاباردي بمعيه منظفتين وحارسين بينهم. شنو هم الوعد اللي نعطاكم في هذيك؟ عطانا الوعد على اساس انه لا تعطى المارشي انتم اهل الدار، انتم الاولى الناس اللي كانوا تعطى المارشي تعطى المارشي. داز نهار 30 في 12 هذا اللي قدر نهار 30 في 12 داز 1 2 الاول ديال 3 دخلوا الناس عيطوا للناس خدموا تعطى المارشي. ومشينا عاوتاني نهار 11 في 3 عند السيده المديره